مش فاهم انا بس ليه انت منشف دماغك على ايه؟ البت دي انت اتجوزتها بالغلط اساسا. ايوه امال، انت اتجوزتها على غفله كده. ايوه، دي مهره، ومش اي مهره، دي مهره جديده وعايزه خيال، واني بقى خيالها يا علي. بالك انت اهي المهره دي معاك انت، شكلها كده خزيانه وضعفانه وكتيانه وخسانه وجعانه. قوم البت دي بقى لما انت تطلقها واتجوزها هاني والبسها كده وانضفها، يا سلام، واروقها كده واظرفها، يا حلاوه، وتبقى مرات سعاده العمده به باشا. ايوه، وتبقى ستك فاطمه. اهو انت نفسك بذات قشفك دي لو شفتيه مش هتعرف.